انا كنت متصور ان اكتر ميزه في الذكاء الاصطناعي هو انه بيخليني اقدر اعتمد عليه يعمل لي الشغل بشكل اسرع، فده يديني مثلا وقت اكتر ان انا ارتاح او اكون بشتغل اقل. يعني لو طلب مني تاسكات بستخدم الاي اي يساعدني، فبالتالي هخلصها اسرع، فبالتالي انا معايا وقت اكبر. بس انا اكتشفت ان كنت غلطان في التصور ده تماما، لاني مع الوقت لقيت ان العكس هو اللي بيحصل. كل ما استخدمت الاي اي يخلص معايا شغل اكتر، ده بيخلي سقف المطلوب مني اعلى واكبر بكتير، والسوق نفسه والعملاء والشركات ما بيرحموش. هم عارفين ان الاي اي عنده قوة خارقة وقادر يخلص الشغل اسرع، بغض النظر بقى عن العجن اللي احنا بنشوفه. بس ده واقع، فهو ما عادش بيرضى منك بالقليل. فبالتالي انت بتخلص شغل اسرع، بس في نفس الوقت الشغل المتوقع منك زاد. لذلك انا بقيت مقتنع ان مش دي الميزة الكبيرة اللي الاي اي بيقدمها، وكل واحد فينا له طريقة بيستخدمه بيها وله المميزات بتاعته. بس انا في الفيديو ده ان شاء الله هشارك معاك الحاجة اللي فرقت معايا فعلا بسبب الاي اي، واللي بتوفر عليا وقت وكمان فلوس. فيلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم في فيديو جديد. في اخر 10 ايام بس احنا عملنا الثلاث منتجات دول بالاستعانة بالاي اي. ولو مش عارف ايه دول، فدول حاجات انا بستخدمها في شغلي بشكل يومي. وقبل كده كنت بضطر اروح ادفع فلوس في خدمات مدفوعة او الف حوالين نفسي عشان اجيب حاجات ببلاش اوبن سورس استخدمها تسهل عليا. فهو ده بالظبط المعروف اللي اسداه الي الاي اي لحد دلوقتي بشكل كبير جدا، اني بقيت قادر ابني الحاجات اللي كنت بشتريها وبشترك فيها زمان بنفسي، واوفر كل شهر اشتراكات كانت بتتبعزق ما بين بقى 10 دولار هنا على 10 دولار هنا. والتطبيقات دي زي ما قلت لك هي حصيلة اسبوع او 10 ايام. وهنا في كام نقطة مهمة لازم تاخد بالك منها. هل انا زمان قبل الاي اي ما كنتش اقدر ابني الحاجات دي؟ وده سؤال وجيهي جدا. المفروض ان معاليك مبرمج، وموضوع انك تبني خدمة تستخدمها في شغلك ده مش صعب. بس المشكلة عمرها ما كانت في الصعوبة قد ما كانت بتبقى في الوقت والفرهدة اللي هتحصل لك عشان بس توفر في الاخر اشتراك لخدمة. الموضوع ما هواش كوست افكتيف. فكرة زمان انك كنت تطلع تطبيق في يوم واحد دي حاجة كانت شبه مستحيلة، خصوصا لو حاجة انت اول مرة تتعرض لها. لانك حتى لو انت مبرمج فانت متخصص في حاجة واحدة. فلو انت مثلا بتاع ويب وجيت تعمل تطبيق ديسكتوب، ففي حاجات هتبقى اول مرة تتعرض لها. فاختصارا عشان توفر اشتراك تول واحدة زمان، كان الشغل اللي هتبذله عشان توفره ما يسواش تمن الاشتراك اللي انت بتدفعه. فبتريح دماغك وبتدفع وتستخدم ادوات تانية عشان تشتري دماغك. الاي اي بقى جه سيح الدنيا دي كلها خالص، خصوصا لو انت عندك خبرة تقنية بسيطة، فالموضوع فعلا يستاهل انك تجربه. كمان في نقطة مهمة، وهي ان انا لما ببني التول لنفسي وبنفسي بتبقى متفصلة على استخدامي ومقاسي 100%. يعني لما بتروح تشترك في خدمة هي بتبقى معمولة للسواد الاعظم من الناس، عشان كده مستحيل تلاقي خدمة او تول بتديك اللي تناسب احتياجك 100%. هتلاقي دايما يا فيتشر زيادة انت مش محتاجها، يا حاجات ناقصة تخليك تقول لي يعني يا لو الاداة دي كانت مثلا فيها الحاجة الفلانية كانت هتبقى بيرفكت. فانا حالا لو هبني اي اداة هبنيها من البرسبكتيف بتاعي انا او المنظور بتاعي انا، ومش هبقى ملتزم بالتفصيل اللي شركة تانية عاملاه. فده في حد ذاته حاجة في منتهى الروعة. فكرة ان دلوقتي كل اللي يفصلني عن تنفيذ الحاجة اللي بستخدمها هو اني اتكلم مع الاي اي، دي حاجة من سنتين ثلاثة كانت ضرب من الخيال العلمي. وهوريك دلوقتي بالامثلة يعني قد ايه الحاجات البسيطة اللي احنا عملناها فعلا حلت معانا وساعدتني، سواء انا او اصدقائي اللي بيستخدموا الادوات دي. ده ابراهيم هنداوي، احنا مسميينه جلاد الايجنتس. ابراهيم من جبروته مع الاي اي والاي اي ايجنتس عمل حاجه شبه مستحيل. ابراهيم قدر يخلي الماك بوك برو ام 4 ماكس يسخن ويهنج والمراوح بتاعته كلها تشتغل. ابراهيم مش بيكتفي انه يقعد يخلص شغله بالاي اي، لا ده وصل لمرحله ان لو احنا نازلين نشتري حاجه من تحت يقول لي استنى بس اشغل كام ايجنت على كام حاجه يخلصوا على ما نرجع. ما بيرحمش. اجلد يا ابراهيم. لسوء. وهو اللي نور في دماغي موضوع ان انا ابني الادوات بتاعتي بنفسي، بدل ما اروح ادفع فلوس او اقعد ادور في دهاليز الانترنت على حاجه مجانيه اوبن سورس. كل ما اسال ابراهيم على حاجه يقول لي اصل انا عامل لنفسي تطبيق بيعمل كذا. قلت له الله، طب يا عم ابراهيم ما تيجي نعمل كده. انا دلوقتي عندي مشكله، بعض الفيديوهات اللي انا بعملها عشان انجزها بسرعه بكون كاتب السكريبت التفصيلي بتاعها، وعشان اصورها في وقت قياسي فانا بستخدم حاجه اسمها تيليبرومتر. والبتاع ده باختصار هو حاجه بتقدر تحطها قدام العدسه بتاعه الكاميرا، وبيكون شفاف ومايل بزاويه كده بتسمح له ان انا لو حطيت عليه ايباد او موبايل واستخدمت تطبيق معين اقدر ان انا اقرا منه السكريبت، او بيبقى ظاهر قدامي بدل ما افضل كل شويه بقى ابص على اللابتوب جنبي او ابقى ماسك الموبايل في ايدي.
اختراع عظيم جدا، خلينا متفقين ان طول ما انت قادر تستخدمه صح من غير ما تكون بتبان انك بتقرا منه زي الروبوت، فهو حاجه جامده جدا. فكانت مشكلتي في التطبيق بقى اللي هحط عليه السكريبت ده. انا جربت تطبيقات كتيره جدا وما كانش فيه تطبيق مجاني بيقدم المميزات اللي انا عاوزها غير تطبيق واحد على الموبايلات الاندرويد اسمه إليجانت تيليبرومتر. ليه التطبيق ده مميز بالنسبه لي؟ لاني بقدر احفظ عليه السكريبتات كلها وارجع لها في اي وقت، ولاني ببقى قادر اتحكم في كل حاجه فيه من حيث سرعه النصر وطريقه العرض والكلام، يعني كل الحاجات اللي انا محتاجها. والاهم من كل ده هو فكره محاذاه النصوص العربي مع الانجليزي. دي مشكله كبيره جدا بالنسبه لي، لان كتير من الحاجات او من التطبيقات اللي بتقدم نفس الخدمه اول ما بتحط عليها نصوص عربي مع انجليزي مخلوطه مع بعضها بتروح عامله كده. فهنا انا كنت واقع في مشكله. التطبيقات اللي فيها المميزات دي على الايفون، بما اني بستخدم ابل ايكو سيستم، يعني كل التطبيقات بفلوس، وانا مضطر افضل استخدم الموبايل الاندرويد القديم ده واتاكد كل مره انه مشحون عشان هو الجهاز الاساسي اللي بستخدمه مع التليبرومتر. وكمان بما اني بستخدم ابل ايكو سيستم، ففكره ان انا اكتب سكريبت على الماك واجي ابعته للاندرويد فدي قصة تانية خالص. يعني كنت بتحايل عليها بإني ببعته لنفسي على واتساب، وافتح الواتساب على الاندرويد هنا كلينك الديفايس، يعني في قصة كبيرة كده بتحصل، يعني في لفة. اللي بيستخدموا ابل ايكو سيستم او اي ايكو سيستم من اي شركة عارفين السهولة بتاعت انك تنقل الحاجات بين الاجهزة وبعضها عن طريق الكوبي بيست. فابراهيم اقترح عليا ليه ما نعملش تطبيق على الايفون يكون بتاعنا احنا بنستخدمه لينا، ولحد حالا الكلام يبان معقول. احنا كده كده عندنا اشتراكات في اي، كلنا عندنا اشتراكات في الاي. بس استنى، ما انا عشان ارفع التطبيق ده واستخدمه انا لازم يبقى عندي اكونت ابل ديفلوبر اللي هو اصلا ب $100 في السنه، فانا كده تقريبا ما وفرتش حاجه. بس وانا بأبدي اعتراضي وامتعاضي كده على الموضوع ده، جاء الصوت المنقذ من ابراهيم واذ به يقول: انا اساسا عندي اكونت ابل ديفلوبر ممكن نرفع عليه، انا بستخدمه في حاجات تانية وبعض الاغراض الاخرى، فالاكونت كده كده موجود. وقتها قلت له: الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي، ايه الحلاوه دي. وبالفعل بدأنا ان احنا نطلع اول فيرجن من التطبيق مع كودكس. في الحاجات الاساسيه اللي بنحتاجها واللي اهمهم ان السكريبتات بتبقى متنظمه ومكتوبه مع بعضها انجليزي زي عربي والدنيا متظبطه وزي الفل، والسكريبتات بتتحفظ، ودي اول حاجه طلعت والدنيا كانت زي الفل، ويعني الفضل يرجع فيها للاستاذ ابراهيم. فيا ريت كلنا نحيي مستر ابراهيم في الكومنتات ونقول له بارك الله فيك وربنا يخلي لك الايجنتس بتوعك. السيناريو الثاني، اي حد جرب يسجل كورسات او شروحات قبل كده اكيد عارف برنامج OBS. ده برنامج اوبن سورس بيخليك تقدر تسجل الشاشه وتسجل صورتك، وهو حاجه مشهوره جدا بين الناس عموما. يعني المهم البرنامج ده بيبقى له حاجه اسمها بلجنز او اضافات بتقدر ان انت تحطها عليه وتضرب لك امكانيات البتاع ده في 10 مثلا. يعني هو لوحده اصلا برنامج نينجا، لما بتحط عليه بلجنز بيروح في حته ثانيه. انا عامل فيه شويه اوبشنز بصراحه حلوه، بدايه من المشاهد اللي بقدر اغيرها والترانزيشنز والربط مع الستريم ديك، بحيث ان انا مثلا ادوس على زرار كده فالمشهد يتغير وبتاع. في شغل متعوب عليه بصراحه. بس كان عندي مشكله اني علشان اعمل شكل دايره او مربع له كيرفات في الشاشه اللي وشي بيبقى باين فيها او الحاجات اللي بسجلها نفسها، قدامي هنا خيارين اتنين: يا هعمل ده مانيوال بحاجه اسمها الماسكات، وده عن طريق اني بجيب صوره واخده الشكل دوت واعمل لها ماسك مع السورس فبتديني الشكل. بس الموضوع ده انا جربته كتير ومشاكله كتيره ومش مرن خالص. او بقى اروح ادور على حاجه اوبن سورس حد عاملها واستخدمها، وللاسف كل الحاجات اللي قابلتها ما فيهاش اللي في دماغي بالظبط. يعني دايما كان في حته ناقصه كده، مفيش برضو حته المرونه دي. انا عاوز حاجه تخليني اعمل اي مشهد عليه باي شكل كان، وهنا لجأت للاي اي. انا دلوقتي معرفش اصلا ايه لغه البرمجه اللي هيتبني بيها البلجن دي، ولا اعرف اصلا الصيغه اللي هيتعمل له بيها ريندر عشان يبقى ملف اقدر اسطبه، ولا اعرف اي حاجه. رحت للاي اي هنا واستخدمت كيرسر وقلت له انا عاوز ابني كذا كذا، روح يا باشا شوف الهاند بوك او الدليل بتاع بناء البلجنز بتاع البرنامج ده وطلع لي منه نسخه بتعمل كذا كذا كذا. الاي اي غطس له بتاع يجي ساعه مثلا، وبعدين رجع معاه كل حاجه، معاه نسخه مبدئيه حلوه جدا رفعها لي على جيت هاب وعمل لي منها ريليز فايل اقدر انزله واعمل له بس سيت اب ويشتغل من غير اي مشاكل، وفيها بالظبط اللي انا عاوزه.
دول سيناريوهين من حاجات تانية كتير، زي مثلا انفويسنج سيستم بستخدمه دلوقتي انا واصحابي، معمول مخصوص على طريقة شغلنا احنا بالظبط والاحتياجات اللي احنا عاوزينها بالملي. ده غير حاجات تانية بس مش عايزين نقعد نطول عليكم ونحكي في نفس الحاجة. يعني نيجي بقى للجانب السيء من الموضوع، يعني اللي هو مفيش حلاوة من غير نار. واكيد انت يا اما استعجلت وما شفتش الفيديو كله وكتبت ده في الكومنتات، يا السؤال نفسه اصلا بيدور في بالك وانت مكسوف تسأل هذا السؤال. فكرة الا وهي مفيش تطبيق او خدمة هتطلع في ساعة هتكون آمنة بنسبة 100%، خصوصا لما يكون الاي اي هو اللي عامل فيها كل حاجه بدون اشراف من متخصص. اقول لك يا ابني ما انا متخصص. لا يا عم بهزر، انا حرفيا مطلع الحاجات دي بالهمبكه كده، شويه برومبتس وام دي فايلز بسيطه جدا. فانا عارف ان لا هي متنفذه ككود كويس بافضل طريقه، ولا هي امنه 100% من ناحيه السكيورتي، وده انا عارفه كويس وواعي بيه. وهنا مش بقول لك ان اي فكره تيجي في دماغك تروح تنفذها بالاي اي بهذه الطريقه لو حد غيرك هيستخدمها. انا بستخدم التولز دي لوكال عندي، محدش بيستخدمها غير انا واتنين تلاتة اصحابي. يعني السيركل بتاعتنا مقفولة علينا، فاحنا مش فارق معانا ان شاء الله الكود يبقى فيه جواه بطيخ. وده عكس تماما اللي المفروض تكون عليه التطبيقات اللي هيستخدمها ناس غيرك. فلازم تمر بمراحل كتير حتى لو هتستخدم فيها الاي اي عشان تطلع كويسة وما فيهاش مشاكل. بس في حالة اني بتكلم على حاجة هستخدمها انا، فدي مش شايفها مشكله خالص. وبس يا سيدي، يعني هي دي الحاجه اللي انا فعلا ممتن فيها للاي اي دلوقتي، ان انا اروح عندي شويه وقت فاضيين اروح ابني لي شويه تولز تغنيني عن اي تولز تانية انا بستخدمها، وفي نفس الوقت مش شرط تكون بيرفكت، ما هي كلها لوكال. وهنا بقى لازم نسال سؤال، هل انتشار حاجه زي دي ممكن بشكل او باخر تاثر على الخدمات نفسها والحاجات اللي بنشترك فيها على الانترنت؟ انا بصراحه لسه ما عنديش تصور كامل عن الموضوع، وحابب ان انا اسمع رايكم انتوا. طالما احنا قادرين نبني كل حاجه بنستخدمها بالاي اي، ليه لسه بنروح نشترك في الخدمات؟ هستنى رايكم في الكومنتس ان شاء الله، واتمنى يكون الفيديو ده فاتكم بشكل او باخر. ما تنساش اللايك لو الفيديو عجبك. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، ودمتم سالمين. ارحم الايجنتس يا ابراهيم. قوم يا ابراهيم كفايه.